تاع 65 80 بارك الله 90 وانا 200 200 وقال له شيري جبناها والسوق طاح ما طاحش. ما طاح والو، مازال والله. مازال طالع، مازال طالع. مازال طالع والبيع ما كاش. والبيع السومه يوميا بصح البيع ما كاش. حنا نحوسوا على الميدان. سيب السوق ماناش كيما نحوسوا. هذا يتبع فيه ربما 3 كراريس 4 كراريس من باقي يجوا هكاك ويروح بدون بيع. حتى المشتري وما المشتري ما يشريش. المشتري ما يقدرش، المشتري ما يديرش الثقة، ما يديرش الثقة. ما عندوش، وذاك ما يديرش ثقة في كروسه قديمة. ما يديرش ثقة كبيرة. كون راه يجدد. انت في رايك لو يدخلوا يعني السيارات جدد احسن؟ لو يدخلوا السيارات وبالتقسيط ممكن المواطن ينجم يشري من حقه. un fonctionnaire عنده يقول لك انا نشري par facilité مليح مليح، بصح با يجي عنده مكتوب ويجي يقول لك انا عندي سيارة قديمة يخاف. يخافوا غالية. غالية غالية، ما يسومتها، ما يسومتها، ما يسومتها، ما يسومتها. انت يا زوج تاع deux portes يقول لك في 90. ويدير 35 بكري كان يدير 35 كان يدير بكري. 35. بكري كنا نشروها ب 40 45، المواطن قاعد يركب. هذوك يقول لك 90، وانا المواطن اللي يشري بنيه ب 90 مليون وانا ما يشريهاش. هاكا راهم دقدقين كاع ما كاش. انت شحال معطي لك انت؟ انا 36 136. 136 مازالت الحالة بعيدة شوية مازال. صار السيارات ما يهبطوش. يبدو يهبطوا ما يهبطوش. ما يهبطوش بالعلامة هذه الشنويه اللي جابوها، يقولوا جابوا السيارات وحنا ما شفنا والو. ما شفنا السيارات الالمانية تخوف اللي تهبط الاسعار ولا شفنا هذيك. يعني السوق مازال طالع. السوق مازال طالع وراه غيزيد يطلع. السوق راه غالي ياسر بزاف بزاف بزاف. رانا قالوا السوق باه يهبط بصح ما كاش. عاود طلع. عاود طلع في السوق. صح. والسيارات كاين؟ كاين بصح غالي، ما تقدرش تشري، ما تقدرش تشري. السوق راه غالي. هذه شحال؟ لاكونا. لاكونا شحال؟ لحقت الاولى مسمينه ب 84، زدتو حتى ل 90 95، زادوا فوق 2 ملايين، ومن بعد لحقت له ل 100 ما بغاش يبيع. ما بغاش يبيع. ما بغاش يبيع، كيما درت له ما بغاش يبيع. انت في رايك غالي؟ غالي غالية بزاف. انا اختها دروك شتها كيما هي تتباعت، بصح راني معاه غير معاه، قال لك شاري كاسب ما بغاش يبيع. هذه هي اللاكونا. هذه هي اللاكونا. فيها فيها صوالح. شحال l'année هذه؟ l'année 2002 وقيل. 2002. لاكونا فيها لا l'arrière لا القدام. انت واش رايك يعني تشري هكذا ولا جديد؟ دروك انا غير البارح بعت، بصح السوق باللي. اش تبعت انت؟ اش تبعت؟ كانت عندي فراشه بعتها فراشه شحال l'année؟ 2006. شحال بعتها؟ بعتها ب 17 ونص. هيا ودروك راك تشوف. جينا باه نشرو. لصقت. لصقنا والله غير لصقنا. ما بغاش يبيع لنا، كنت تساوم وتزيد، راني زاد باك 17 مليون 18 مليون، ما بغاش يبيع. لا انا ما بعتش، انا نشري. بغيت تشري وما قدرتش. على كل حال عندي ما نركب. وما قدرتش. دوك بغا نشري واحدة صغيرة l'auto ماكش. 20 بول 2010 دير 200 مليون. والله لا 200 مليون. والله لا 200 مليون. 20 بول تشريها 200 مليون، روح شري 199 وزايد. راه الشريات وخلاص الحاج. حنا قالوا لنا الاسعار هابطة، انا بوقادير جينا. قوي قوي. ما تقدرش، قال لي والله ما نقدر نشري l'auto. ما فيهاش نقارعوا تاع الشيري ويرحمها ربي ان شاء الله. السوق يعني l'auto الشيخ ولا لا غاليين، ما قدرناش باش نشرو والله ما قدرنا. غاليين بزاف؟ يا ودي فاتي الحد. والله فوق الشيفلور لا يدير 100 دور. الا الشيفلور 100 دور على المدرسة رجع على روحك. ولا الوطا ما تقدرش تشري والله ما قدرنا. السوق ديال 200. السوق 200 مليون. يعني ما كاش من السوق هبط. هذا هبط هذا 10 ايام 15 يوم وعاود طلع في الليشه. القليل ما يقدرش يشري. ما تركبش والله ما تشوفها. ما كانش اللي يروح للمزرعه يجيب الشيفلور 100 دور وياكل بالبيض. السلام عليكم. السوق شوية راه مازال الحال شوية. طالع. مازال طالع. بزاف؟ مازال شوية طالع. انت جيت تشري ولا تبيع؟ ما شري دي ما اثرش كاع على السوق. ما فيها جديد دخل ما اثرش على السوق كاع. ما اثرش. دخلت ولا مازال يعني؟ لا مازال ما بانتش. مازال ما بانتش. مازال ما بانتش. انت شحال عندك جيت تشري ولا تبيع؟ انا جيت نبيع. شحال عندك في السيارة؟ عندي افيو. افيو ancienne. 2006 هذه؟ 2006. شحال طالب؟ عطاوني 90. 90 مازال؟ مازال شوية. شحال طالب انت؟ عندي 95. 95. يعني تبان لك باللي طالع يعني ما مازال السوق غالي. غالي. مازال غالي. واش السبب علاه؟ والله ما نعرف. الشعب يطلع والشعب يهود ما تفهموش. كي كان كسكس حامي كان كسكس يفور. ادعي له ربي. بزاف. دراهم هما كاش. من عندك. زاد مليون قولك. الله يزيد. شحال ما زاد؟ تبارك 10. تحاوز. والله ما يحاوز فيك. تحاوز. والله ما يحاوز فيك. تحاوز، انا كون قلت لي غير 100 نقول لك نحي 5 خلي لي 5 500 منها. لا راه 10 كاع. زوج كلمات. قول لي. قول لي قول لي انا جواري. كاروت كاروت كات زوج كلمات. قول لي. السلك ما كاش، راني سالك علاه. راني سالك. السلك ما بقى في السوق. راني عارف بصح. إيه السلك ما بقاش في السوق. السلك دوك راه عند ربي سبحانه، السوق خلاص. السلام عليكم. راه كل يوم راها بنيه جديدة في السوق. راه l'auto زوينة ما تندمش فيها. هذه ما تجيش الاخرى ولا حمدي. ها؟ شحال طالب الشيخ؟ شحال طالب شحال؟ ها مولا. معليش انت هو شحال طالب انت بغيت تشري. عطينا له 99 ما بغاش يبيع. ما بغاش. يقول قال 10 110 110. ايه. انت تشوف لي غالي. قال لك راه مخلي. هو راه يقول راني مخلي. مخلي بزاف كاع. 110 شحال راني؟ 3 2003. ايه. غالي غالي.